طلع جزء شوي من وجهه؟ اي لازم يكون شوي. الواحد مو طلع شعره. قصدك شعره؟ شو عبالك دوفر، شنو سالفته؟ ما ما عنده شعر ايش يسوي؟ مش اشتغلت. هيفاء يابا، هيفاء هيفاء اليوم راح تمثل يابا، راح تمثلنا دور عشان نشوف، نشوف هيفاء دورها بالتمثيل شلون ويا مصطفى ويا منورين. هيفاء تبدع لان شفت الكاريزما مالتها بالتصوير خرافية. الله، هنا عندنا المخرج شاف اكو لمسات يعني. والله مخرج ويكتب سيناريو ويروح يمنتج وينشر. زين وادم شو يسوي؟ ياكل يلزم هاي البوره مال الصوت. يلا هسه احنا حنروح نشوفكم الكواليس مال مصطفى شلون يصور الفيديوهات مالته. الكواليس ادم يزين بيها هاي مو يصور بيها. كاميرا مو مال حلاقه هاي. اليوم راح نجرب هيفاء بالتمثيل. هيفاء لو طب انت يعني انا مجربها بالتمثيل. لا مجربها، احنا مسويين اعلان انا وهيفاء فمجربها بالتمثيل. اعلان واعلانات اثنين. طلعت خطره بالتمثيل، فهسه راح نروح نشوفها. هيفاء راح تاخذين دور الام الحنينه. هقوم اكسرها يعني. لا زين انا فالدور اليوم حيكون، خلينا نشوف شنو الدور وراح نشوف الكواليس. مصطفى مبدع بالفيديوهات اللي يسويها هاي القصص، فشوف الكواليس وانتبهوا على التمثيل مالتنا. وصلنا يابا، طبقنا السيارة وهنا المجموعة ال group السياحي اللي ويانا. التصوير وين حيكون؟ يم مطعم شيف سنان. انتظر الفيديو يا مصطفى ستار. هسه انفتحه بدينا. مطعمنا بعد. انتظر مصطفى، انتظر مصطفى. فكرة الفيديو انا راح اشتغل هنا. الله لازم انا افتح. لازم نفتح مصطفى. لازم. يا هذا هنا المطعم. شيف سنان اليوم هنا، اليوم المطعم مالتك راح يفلشوه جماعة. لا هاي كليتة ما بها شكر، هنا شكر. الله اكبر. قبل شوية تقول هو ضد الانتاج العراقي بس الاوكراني. والله ترى يسوون هجمة عليك والله بالتعليقات، والله دير بالك. انا على فطر يعني على نيتي. يهاجموك والله. ليش على نيتك؟ احنا واحد ضد اللي يتزوج غير العراقي. الله شوف. بس شنو؟ بس هي لا معذوره يعني، هي غير شكل. لا تسوى. خلاص راح نخليها كنا انه. كنا مصطفى تسوى. راح نخليها كنا. غرفة حسين متعوب عليها. بس لازم تشتغل عدل حتى ترفع راسك لان احنا محتاجين فلوس هواي. وين الشغل؟ هنا المطعم شيف سنان. هذا؟ ايه يلا تعال. تعال الله يوفقك. هاي سنان حلوة هنا. مايك يلا يلا راح يشغلني. عدل عدل عيب عيب. يلا راح يشغلني. السلام عليكم. شنو طبعا؟ ورحمة الله. شنو راح تخطب لي؟ وينك؟ stop. شنو هاي القدله مالتي هذه؟ صار مشهد تحول. هسه احنا ناكل ولا على الشغل؟ ولا كنت انا جايبك شو اسمه حاشي. تاكل شنو؟ حاط معك وياي. يلا cue. يلا cue. 1 2 3 cue. السلام عليكم. يا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا حجي، اهلا وسهلا. السلام عليكم حبيبي، اهلا وسهلا. شلونك عمو؟ شو اخبارك؟ هلا عمو حبيبي. فرحان. سلامات. عزمني البنت عشان الشرطة. ان شاء الله يمي. شاغول. شاغول؟ اي مال عماله. شنو؟ ايوه هنا مطعم ترى مو عماله. مطعم ناس زباين راح يجون. هسه ارجع من ورا نقطة هسه خليه احكي عن المطعم مال. يلا. وقول هذا مطعم هو ما جاي من عماله، جاي مطعم من هنا ناس ياكلون، يريدون يستمتعون بالاكل. مطعم قصدك لبسه مبهدل نرتب لك اياه؟ والله هو لازم يترتب لازم خلاص. ما كان قصدك هاي الكبشه؟ بس هو هذا من التصوير الكاميرا مو لك السينما واحدة يحكي. طلع جزء شوي من وجهه؟ اي لازم يكون شوي. الواحد مو طلع شعره. يلا. شو تقصد يعني لبس مرتب؟ شو تريد انا اخذ لك يعني صور وعرض ازياء؟ ابني اقعد عدل لا تسوي هيك، اقعد عدل. لازم يسوي لازم. يلا تعال تحكي عن لازم راتبك يا الو هاي Gibt es Kaffee, aber Kuchen, wir haben andere. Also gibt es eine Lavakuchen oder ein Baklava. Sie können mit Kaffee auch. يعني شو تقصد مرتب يعني البس لك قاط وجه هنا؟ اقعد عدل يابا. عيب اول مرة اصلا. بالصرف. ابوي هسه شعره. والله هو شعره شوية. ادري جاي للمدرسة انا غير جاي اشتغل بالمطعم. اقعد اقعد. اشوف شعره. شو عبالك قنفذ، شنو سالفته؟ اليوم ما عنده شعر ايش يسوي؟ مو اشتغلت والله طلع من النص طلعت وياهم. اي بس هذا كمل انت ليش ضحكت؟ انا كمل وياك. شوف التحشيش. مو لازم شوية نسوي هيك نطلع على النص، لازم نطلع على النص شوية. لسه اجيتك يلا. بابا انت بتشوف ترى انا التحشيش يقرا 1000 هنا. والله طلعوا من النص واختلفوا علي، هذا يقول لي انقص شعرك، انا ما كل شيء بالنص، ذاك يقول لي قنفذ، قلت له ليه ما عندك شعر؟ مصطفى اكل كتل ما صاير. هاي السبحة ما يريدها سنان. خلص مال كتل هاي. شوكم ورا كواليس الطبعات مال السبحة خرس. كيو وشنو فشلك؟ انا عبالي انت مدرب مال كونفو. اقعد يابا اقعد كافي لا تسوي شماكل. يلا شماكل شنو؟ لا عاد يا ضحكت لازم ما لين انا ضحكت لازم ما اضحك. يلا يلا انا راح اضحك. هاي شيل لك السز. ها شماكل. يلا لك cue، لك cue. يلا 1 2 3 cue. وشنو فشلك؟ كأنك مدرب مال كونغ. اقعد بابا لا تسوي مشاكل، خلاص خل شغلك يم الرجال. يلا خذ مي. اقعد. يلا. من جد والله هذا ابني البشر الوحيد والله بلاني. يعني معناته حيبيض وجهنا ولا حيسوي وجهنا؟ لا ان شاء الله اخذ الممسوح بحواجبي هذا. خلاص هاي يمك بعد. حاجبي. بحاجبي. لا تضحك. لا مشوار بحاجبي يعني ازدبش. كواليس. يلا شوف الكواليس ضيم. يلا تعال هسه طوط. انت العيد؟ خلاص اي انت العيد؟ من اقول لك؟ ادم عند شماغك. قلت له مالتي. 1 2 3 cue. هو شنو افشلك؟ انا عبالي طالع من صاله العمليات. اقعد ابوي اقعد خلاص. حاجبي هذا. قلت لك انا مدرب مال كونغ. اقعد. يلا شغل. يلا. ها حيفشلنا ولا زمان؟ خلاص خلاص ان شاء الله ان شاء الله. راح نرتب احنا ونشوف. جاهز حبيبي شلون عمو؟ عمو جاهز؟ جاهز. بابا جاهز؟ جاهز. تدلل ابوي. يلا يلا تعال تعطيني ملابس؟ خلاص ابوي انت روح روح خلاص يلا بعد روح روح يلا انا جاهز. جاهز حبيبي؟ شو بالك دار شو لك فرق؟ انت من ذولي شغل فاشينيستات هيجي؟ حبيبي لا تاخذ المطعم لازم الناس تقتنع بيك. اول شيء نقتنع بيك يلا العالم. يلا تعال هاي شو اسوي؟ غير اشتغل يا معود تعال بدل تعال. ما عجبك القلم جاف؟ لا حبيبي يا قلم جاف تعال انا لابسك ابيض تعال اعطاك بطل حليب اليوم. وين ماخذني؟ يا احنا شنو؟ قاعد نشوف الكواليس مال مصطفى، زين صدق فيلم كوميدي. اصلا لازم ما يسموه مصطفى يسموه كارثة. يا الفيديوهات هاي اللي مصطفى التحشيش وتوصل تشوفه مال 30 مليون 20 مليون، فهذا الفيديو كلش متحمسين له. بس والله يستاهل يعني اكثر من يستاهل الكتل قصدك؟ وانا شيخ صدق طالع شيخ ادم. شيخ ادم. لا مصطفى اني جاي اطبر. هسه الدور لي. من انا طالع يا البرتقاله. يلا ويا عم منسقين. طلعت لنا كنافه مال ايناس. هنا أنا الشيخ ادم. الله الله بالخير. انا جوعان. باين علي هذا خوش مطعم ناكل يمهم. هذا اجي امشي. انت احسن دا يمثل. يلا خلينا نشوف. هاي هنايا. okay يلا cue. انا جوعان مبين هذا خوش مطعم والله. خلينا نروح ناكل. يلا هسه وصلنا للمطبخ. ايش عندك؟ كواليس. اترك تبوله. يلا خل تبوله. جهز الطلب تم الفاصوليا مال الولد؟ ايش عندك شنو هو؟ دزيت لك اياه هنا انا. فاصوليا وتبني؟ اي. شباب كمان الفاصوليا طيعوا خلصونا من عنده هذا ما ادري من جاني. دزه ما هذا. كانك بي بين مرجع. لك ها شنو يا معود؟ تعال اخذ لك الورد. هاي مالتي هاي مالتي هاي مالتي. تو شعرك القنفذ صار من هنا. لك هاي شلون سالفة؟ منين جاب لي اياه؟ هذا غار ما عنده شعر. طول حواجبك وش مرة لفوق. تعال حبيبي تعال تعال خلطتك شو اسمه؟ 3 cue. ابو الشباب بس الحساب. جايك. عاشت ايديكم الاكل طيب. حبيبي بس الحساب حتى لا باع تجوز ما عرفنا، انا اعرفك تمام؟ وبلاش هاي علي هالمرة. لا والله علي، والله طلع خوش ولد هذا. لا حبيبي تدلل، توقعتك والله ما توقعتك. لا صدق لا ما انت وسلمنا على لك هواي. تدور قلبك والله هذا. ولي يوميا المطعم هذا. كيو هذا ابوي، هذا طقني. وقف. تجيب ممثل على قد فلوسك. من تجيب ممثل على قد فلوسك صدق. كيو لا عفوا، هذا طقني هذا. السلام عليكم حاج صبحي، شلونك؟ صبحي شلونك؟ جايبنا هذا. حاج صبحي يقول له مو صبحي هذا الاقرع. يومكم ايش ورد صرت اقرع. يلا وقف. كيو هذا ابوي، هذا طقني. خلاص ما في مشكلة. السلام عليكم. السلام. جبت لي بس اريد اعرف، خبلني هذا، خبلني حاجبي هذا، بس هاي اخر مرة. عليك يا اخوي، انا كأنك ابو علوش. محتاجين فلوس تكفى. مو هذا دمرني هذا دمرني. محتاجين فلوس، هذا ابني بيتش لازم يشتغل يمك بس هالمرة. عمي وخطيتك بحاجبي هذا. صير عاقل. صير عاقل؟ اي عاقل خلاص. اكيد. اذا تريد ترى مرمرني مشي ماكو مشكلة عادي، كتلة بس اهم شيء نطلع لقمة. لقمة؟ وانت كنت لقمة العالم. لقمة العالم. عادي عادي. لقمة مال قميص؟ بعد شو يسوي؟ هاي الكواليس. هلا هاي. هاي الكواليس. قاعد تشوفوه؟ الدنيا مشتعلة. والله خبرنا، هذا خبط المشاهد. الاب شبع كتل. كيو ابو بابا هذا ابو علوش ضربني. هو هذا. تعال انت شلون؟ والله ما ابوك رجال كبير هنا. ايش بيه؟ قام ياكل ويا الزبون. قام فلوس ما ياخذ، شلون والله شو اسوي بهذا؟ شو اسوي؟ اخر مرة. شنو وديت؟ اخر مرة. وين الفلوس؟ ما لك شغله، بس خلي الرجال وانا ارجع لك اياها. خلاص شيل خطيتك بحاجبي هذا ان شاء الله يعني. بس شنو هسه دور؟ دورهن يلا. دور هيفاء وايضا. خلينا نشوف هيفاء اليوم. هيفاء طبعا الساعة تمثيل 5000 يورو تاخذ، بس احنا بالطين طبعا مو كيو. يلا نروح نقعد نشوف لنا مكان، المطعم يجنن هناك. كيو شنو تطلبين؟ ايش تاكلين؟ انت كيفك؟ انت كيفك؟ انت بكيفك؟ اي الله يكلشيش. يلا كلشي هذا. كيو انت في كيفك؟ لا انت كيفك؟ كيفك. المأساة. كيو انت كيفك؟ كيو يعني احنا بالشرشيه طبعا عندنا فاصوليا وعندنا تمه وعندنا كيك. خلوها علي انا اطلبكم؟ يلا عليك. يمي يمي. هي هسه الكواليس يابا، هاي شنو؟ هاي اليومية مال هاي الكواليس اللي احنا ننتظريها. هاي الكواليس هاي ما عم نشوف هالكواليس. هو هاي بس احنا. يلا الف عافية. الله يعافيك. شنو نزلنا سنان، شوفونا الاكل top والكبوز. ويلي اقول لك نقدر نسوي يومية فيديو هنا؟ نقدر نسوي يومية فيديو؟ باليوم مرتين احسن. الصبح لا الغداء وعشاء اقوى شيء. يلا الف عافية. انا جيت. شنو؟ ليش جابه من دون سنين؟ ما يصير يا اخي، ما يصير. مو انا اول يوم جديد. زين الحساب وينه؟ يقول لك انا اعرف مستحيل خذ من يومي. كيو شبع كتل هنا. خلنا بجرب هنا بالكواليس الا شوية. هسه المشهد وين نوف؟ اوكي اخر مشهد. راح اطلع اخذ الماعون واشرب. انت بس تعالي هنا وصحي الماعون هيك اي شيء. كذب. اي وقعي بالماعون بالخاشوقه وقعي. كيو. كيو كيو رجع الماعون معود غدايه. كيو راح غدايه. هاي نوم قاعد تمثل من جمتي نسوق السبت. يلا المشهد الاول بس اللي ابقى هنا ابقى هنا. هاكم مصطفى. يلا يلا جاهز؟ واقف هناك كيو. هاي يوميتي. يلا شكرا نور، تمثيلي كان يلعب النفس. المايك يم نسيته، الصوت مالتي. لا اي لا والله نور خطيه المايك، كل نسينا المايك. يابا كملنا والله كملنا. لو راجع للاب مالي كان صار الجزء الثاني باكر. اي والله. لا والله بس مصطفى صدق يتعب، يعني الفيديو تشوفوه 5 دقائق والله تعب. اذا ساعة ساعتين 3 ساعات تصور بالفيديو. اي بس مرات الناس اللي تبقى تصور وياك تفتهم، يعني تقوم بسرعة. قصدك ادم؟ قصدك ادم؟ لا مو على ادم، يعني اي واحد يبدا يصور وياي يقوم بسرعة يصور وياي. اي صحيح. هو يقول لي سوي هيك وهيك، يعني يساعدني. وهيفاء زين بالتصوير؟ بالتمثيل؟ فتشي هيفاء والله، وخصوصا هاي مال الحساب. يلا ايوه عم تمثل زين، وهنا الاب العقاله وهو هم يمثل زين ادم. يلا يابا يلا نشوفكم بفيديو ثاني، واللي ما شاف الفيديو الاصلي يروح يشوفه وين؟ يم مصطفى ستار. الفيديو هذا حيكون احلى فيديو ان شاء الله، الفيلم كامل ان شاء الله. نشوفكم بفيديو جديد. bye bye.